السلام عليكم. اليوم عندنا لكسس اي اس موديل 2009. طبعا هاي السيارة الفول اوبشن اللي عليها شاشة اصل، ركبنا عليها شاشة اندرويد تسلا. طبعا الشاشة 4 جي بي رام، 64 جي بي الذاكرة، بروسيسور الهكسا كور. لاحظون اشتغالها الشاشة جدا سريع عن شاشات 2 جي بي رام. الكاميرا الأصلية وصلناها في الشاشة الأصلية في الشاشة نفسها. تحكم المكيف شغال من الشاشة. تحكم السكان الأصلي شغال. الشاشة فيها جميع البرامج. بين عندك السرعة الار بي ام، نافيجيشن نستخدم الايجو اوف لاين. طبعا تقدر تستخدم نافيجيشن فوق في الشاشة وتحت اي برنامج الشغلة، يوتيوب وغيره. تقدر تتحكم في اعدادات الصوت الاصلية من هني. الشاشة فيها كاربلاي من اصل. شغلنا اليو اس بي الاصلي اللي داخل مع اضافة يو اس بي. الاسعار حياكم على الخاص او الواتساب.